سلام كما لهم كبرات تخاتلتنا لما عنتي بحدش زعما متينا لنا أبزوبا سمين عرب تجراي أو كتما حساس تأيو تفسمو تفناقل حساس تأي قتيموهم منجس تجراي خا جام تانيرو هو حد خا أفتي دركي مفتر تأيو جام تواسيو بزرزر زبس حنا مردات له نواخم كي قنصنا كي وسخنا كنا كفلكم هنا حوحات كم جانوي تاريخي سحتات فتصيم والله مرحنا حوحات كم جانوي قميت بمكلخال اب حزب تግራይ عبي زخانه علم زدنقص رحاو كفطر غيرم الله زون ابتي رحاو كوص زي قميت كوص زي كله ችግር كوص اجامكم زتوصاهم اجامكم زتواصاهم مراخب حفاشات محوراوي ميديا تقمتي بمول ويكع تيك توكرات بتعميق عندنا حزب تግራይ زكل حسقاي مكران عالم كفلطو حزب كفلطو غيرهم اللهم ازون بتعميو عالم تمسغنكم يا مباركس اب تግራይ تاي تفصيمو حزب الحصاصه لم تايو ابز كل سقاي وريدو لبل حدا حصر ولا ريبورت قريونا الله از ريبورت نواهم كنبصحينا ابز ريبورت زي ناب تግራይ نابتي حصاص تفناقلت زلو استرعخ مردات ايو ملعا كم زلا ابزون خطريو يخم تي داتا ون كقمط اللهم يا جن خنغركم كغجل حوحات كاب غورو تمزابلت حصاصه زورو تقالي الله تاي وريروم كاب اف تفناقلتي زمنطل غجله كاب اف سقاي اموت اف زلو رديت لسر غجله حوحات حزب تግራይ كصنت اجامو يواصال ازون زبصحنا مرداتا اورح مسكرم 18 مليون جرام 18 كيلو جرام 18 مليون 18 مليون كيلو جرام اخلي تلاخ والله 12 مليون قرش كعه بقرشي اورح مسكرم اول حطقمت كعه 3.1 كيلو جرام اخلي 14.5 قرش تلاخ والله أول حدار خلطنا 9 مليون كيلوغرام أخلن 13 مليون قرش تلاقي الله أبزي زلنا يورح حساس كعة 3 مليون كيلوغرام أخلن 15 مليون قرشين تلاقي الله صو زغلو تتلاقي بدمار استلاقي 13 مليون كيلوغرام يو ويكعة 55 مليون قرشي تسريدوا الله زي بدمار 111 شح كنتال اخلي ابزي 4 ورح تلاقي زي اذا تلاقى 121 شح كنتال اب 4 ورحي لا بياتيو زي لحصاصه تلاقى ايو لحصاصه اذا تلاقيخو لا بياتيو من يوسيدو خنغركم هنا كاب تفناقلتي زبصحنا مرداتا الله خنكافلكم لحدا تفناقلي 16.1 كيلوغرام اخلي واو 16 كيلوغرام كابزن 16 كيلوغرام 5 كيلوغرام حوحات يوسد لمن تايلو لسراوت مطناخري نعبال ودم انا تزيد حنخو حزبي ايدحنن زبله رموس غجله تفناقلتي ناب عدوم كيملسو تفناقلتي ناب بوتاوم كيملسو بجهو بمحاز حزبنا خصنت حزبنا عالم اسرا حدا كفل زمن بطميت سوخ موت اب تግራይ رينا اب تግራይ زون بمرحنت حوحات 50 عمت زمرحه ود حوحات ناي حوحات مالي ناي حوحات شم طميت خوينو 50 عمت ملء غزيونا 50 عمت ملء وريرونا حزون حزب تግራይ امنتا يالو اب طميت يالو تفناقلت كيملسو جهو بمحاز عدوم اتيم كيسرحو مست قلتو مستي كله قلت رايان صلمتن تملسم አለው اب حزب رايا بطميت لموت يلن يحش ይማ የህወሓት መልክ እኮ ነው ስለ ትግራይ ስለምናወራ ይሄ የህወሓት መልክ ረሃብ የህወሓት መልክ ነው ረሃብ የህወሓት ሰብስታንስ ነው
ህወሓት ተግቶ መፍጠር የሚችለው ደብረጽዮን ተግቶ መፍጠር የቻለው ይህንን ረሃብ ነው። ነገራችን ላይ እኔም ማዝነው የሆነ ቦታ የሆነ ሰው የሆነ ያክል ውድመት አድርሶም ስቲል በስልጣን ሊቀጥል በፖለቲካ ውስጥ ሬሌቫንት ሆኖ ሊቀጥል የሚችልበት ሁኔታ መኖሩ ነው የሚያሳዝነው። በትግራይ ውስጥ የትኛውንም ወንጀል ፈጽመህ ፖለቲካ ውስጥ መቀጠል ትችላለህ። ህወሓት ውስጥ ጦር በአንድም በሌላ መንገድ የምትወሸቅበት እስከሆነ ድረስ ምንም አድርገህ መቀጠል ትችላለህ። የ1 ሚሊዮን ሰው ሞትም ከፖለቲካ ለመውጣት ምክንያት አይደለም፣ ለቅጣት ምክንያት አይደለም፣ ለተጠያቂነት ምክንያት አይደለም። ትግራይ ውስጥ 1 ሚሊዮን ሰው መሞቱን ክዶም እንደ ደብረጽዮንና እንደ ፍትለወርቅ ፖለቲካ ውስጥ ከመቀጠል የሚያግድ ነገር የለም ትግራይ ውስጥ። ይኸው እንዲህ ያለ በመላ ትግራይ የተሰራጨ ሰቆቃ፣ ሰብአዊ ሰቆቃ አስከትሎ ፖለቲካቸውም ፖለቲካ ውስጥ ሬሌቫንት ሆኖ መቀጠል ይችላሉ። ቅጣትና ተጠያቂነት ብሎ ነገር የለም። ተፈናቀልቲ ምዕራብ ትግራይ ናብ ቦታኦም ከይምለሱ ግን ናብ መረበቶም ከይምለሱ ልዕሊ እቶም ካብ መረበቶም ዘፈናቀልዎ ወረርቲ ሓይልታት እዚ ጉጅለ እዚ ናይ ህዝቢ ምዕራብ ትግራይ ፀላኢ ኮይኑ ብረሓብ እንኳን እናሞተ ክሳብ ሕዚ ኣብ ትግራይ ዘለዋ ኩለን ውድባት መግለፂ ኣውፅአን ኣለዋ። ኩለን ባይቶና፣ ሳወት፣ ዓረና፣ ሽምተንቤን እኳ ትማሊ ዝተመስረተ ፓርቲ ሽምተንቤን መግለፂ ኣውፅኡ ኣሎ። ህወሓት ክሳብ ሕዚ ከም ዘይሰምዐ ህዝብና እናሃለቐ ከም ዘይሰምዐ ካልኣይ ከዓ ሕቶ ዓብዪ ሕቶ ዘለና ከዓ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ዝበሃል ሓደ ኣመሓዳሪ መዋቕር ዘለዎ በጀት ይብጀተሉ። እቲ ዝብጀተሉ በጀት ላበይ ይልኣቲ ንሕተት ኣበይ ኣተ እዚ ኩሉ በጀት ኣበይ ይኣቲ? ህዝብና እንድሕር ዝሰብኣ ኮይኑ ህዝብና ዝበልዑ እንድሕር የለ ቢሮ ይብሉ፣ መሰረተ ልምዓት ኣይሰርሕ። እንታይ እዩ ይገብረሎ? እዚ ኩሉ በጀት ተቐቢሉ ለመን ይገብረሎ? ሕዚ እውን ህዝቢ ትግራይ እዚ ጉጅለ እዚ መፅነትኻ እዩ። ሕዚ እውን ጥሜትኻ ስቃይኻ እዚ ኩሉ ዝበፅሐካ ኩሉ ዓለም ከይሰምዕ ሓቢጡ ብምሓዝ ጃንሆይ ኣብ 75 ኣብ ኮረምን ኣብ ወሎን ረሓብ ተፈጢሩ እሶም ብኬክ ገይሮም የኽብሩ ነይሮም ልደቶም። ህወሓት እውን ሕዚ ህዝቢ ሰሜን ምዕራብ ወርቂ ተታሪሱ ኣብ ወርቂ እናሓደረ ብጥሜት ሓለንጊ ይግረፍሎ። ህወሓት ከዓ ገዛ ዓፅያ ኣኼባ ትብላ። ሕዚ እውን ህዝቢ ትግራይ እንታይ ኢኻ ፅበ ኣለኻ? ሙሉእ ህዝቢ ትግራይ ብረሓብ ክሳብ ዝፀንት ድዩ? እዚ ጉጅለ እዚስ ንምንታይ ኢና ካብ ርእስና ዘይነውርዶ? ህወሓት ተሰኪምና ንሳገሮ ዝኾነ ይኹን መንገዲ የለን። ኣባላት ህወሓት ባዕሎም መሪሕነት ህወሓት ባዕሎም ንባዕሎም ዘይረዳድኡ ዘይተሓሳሰቡ ጨካናት እዮም። ትእምት ዝበሃል ትካል ንሕፃፀ 12 ሚሊዮን ሂበ ይብል። ቲክቶከር ተራ ቲክቶከር ኣዶናይ 12 ሚሊዮን ቅርሺ ንትግራይ ኣሰባሲቡ ኣሎ። ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ናይ 50 ዓመት ትካልኻ ትእምት ዝኣክል ቢልየንስ ዘለዎ ካብ ረሓብ እንዳሕለየ የድሓነካስ እዚ ትካል ናይ መን እዩ? ሕታት እንዶ ሕታት ክሳብ መዓዝ ኢኻ ትሳብኣ? ይኣክል ሕዚ እውን ብዘይ ዝኾነ ቅድመ ኩነታት ተመዛበልትና ይመለሱ፣ ናብ ቦታኦም ይመለሱ። ብፍላይ ተመዛበልቲ ዞባ ምዕራብ ትግራይ እዚ ጉጅለ እዚ ንዓኹም ኣይሓስብን፣ ውድብ ከይድሓነት ህዝቢ ኣይድሕንን ኢሉ እኮ ሙሉእ ነጊርኩም እኮ ቅዋሙ። እንታይ ኢኹም ፅበለኹም? እንታይ ኢኹም ፅበለኹም? ናብ መረበትኩም ተመሊስኩም ባዕልኩም ለማሓድርኩም ምረፁ ተባሂልኩም በቃ ተወዲብኩም ለማሓድረኩም ዓርሰ ምሕደራኩም ባዕልኩም ትፈጥሩ። ህወሓት እናማሓደሮ ቀሲኑ ዝሓድር ህዝቢ ትግራይ የለን። ርእይዎ እንዶ ኣብ መቐለ፣ ሰዊጭወ፣ ኣብ ዓዲግራት፣ ኣብ ተንቤን፣ ኣብ ራያ ህወሓት ኣብ ዘመሓድረን ኳዕስ ህዝቢ ቀሲኑ የነበረን። ሞክርዎ እንዶ ከይድኩም መረበትኩም ተመለሱ። ኪዱ መረበትኩም ተመለሱ። እንድሕር ተመቸየኩም ትምለሱ ኢኹም። ኣነ ግን ተወዲብኩም ሰላምኩም ትሕሉ ኢኹም እምነት ስለ ዘለኒ እዚኣ እያ እምነተይ። ናብ መረበትኩም ትምለሱ፣ ኣመሓደርትኩም ትመርፁ፣ ሰላምኩም ባዕልኩም ትሕሉ። ተዘይኮነ ናይ ህወሓት ኣመሓዳሪ
حزا خملسي مالكن حزون اتسقايتي او كقصل اتمكرا زوام عرب تግራይ كقصل يخم تقول لهم سلازي زوج الذي كابر اسكم بموراد قصالي اب تግራይ سلام ناي كله سلام زخونات ناي كله تግራይ نمسرت الى يامن بدنب ون كتحاسولو بمقدال بفلاي حادث زبصحنا مرداتك علو سدرا نايتهم اب تتفناقلت زلو اب تفالي افل ابص اصغ اب شرع اي دي بي اخلو زلو او كاب زلو بيتسبهم برحب زموتو لعل 55 سبات يوم موتهم زلو كابزيوم كاب ارمي 33 17 كاب ارمي 11 17 تقادلتي تولرتي معراب تግራይ مس مولع عطقم ناب حرا مريت تግራይ اتيم الله يبرتاتا طبق حالتات سلام تግራይ طمينا يرخم سلام وسلف وصيخم نيرخم طمينا يرخم حقكم دغفناكم سب ناسرها خطم يولن ناسرها خطم مثل زي يولو سلام وسلفكم دغفنا ايو حزخ نايزم سلاوت انديكم حزب حصاصكو سقاي مويتو برحاي موت الله بسان بقوع مرحنت يساق الله نايزم سلاوت خوينكم حزخ تاخم تغور لكم لازمكم تصحلوا سلف غورو بفلاي تفناقلتي بيتسب زلوكم بملوكم على حالتات تግራይ زلوكم ناب حرا مريت تግራይ بموراد قصالي ناي حزب تግራይ انجا زخونه غجله زئليلو هنتات فطروا بعلكم مصاي هلونا تግራይكم صحاف حزب تግራይ ناي كلنا تخوينا تግራይ ناي حزب ناي كلنا تخوينو كلكم ناب حرا مريت تግራይ بموراد ازي ناي حدا اكب غجله ناي حزب تግራይ زي يوكل غجله ناب حرا مريت تግራይ بموراد اللهم رغاغصو زوردكم كعلهم بتعمي قنيلنا بتعمي وريدكم اللهم كترغاغصو بذا غطامي بتعمينا نخندقف كلهم ودباتكو عس مغلص اوصيوم حوحات حزبون كمناي جانهوي ابسان حموشتن عمته مرات بكيك غيرهم لتهم نخبروا حزب ولون كرمن عبي طميت نحلق نيرو ازي حبيطهم حزمهم تاي تفطيرو محمد امين زبال غازيطኛ نعلم قال يعو محمد عليم مسغلطو عالم تراواريبو ناي سان حمشتن طميت ناي ولون ناي كرمن عالم بوصحلو كاب بتوسخ كع ابسان شعتن ود درجي مبل 10 عامته ابيتاوي نخبره حزب تግራይ ግን بتعمي ابسقاي نير ولا مول حزب ኢትዮጵያ سقاي نيرو ግን ፍላይ ከዓ 77 ናይ حزب تግራይ سقاي نيرو ابزي ከዓ اني بوب جلدوف يوم لحزب تግራይ بصحم بوب جلدوف اب كرم هوسبيتال لسرحه تفلطوا يكم ان بوب جلدوف بصحم له اب 2018 حز زلنا يورحي بفلاي تفناقلتي زوام عرب تግራይ فل بزبلك اب حصاصه سقاي وريدو وجل حوحات ودبي كده حنا تمزابلاي ايد حنن بزبل ጭካነው ሳነውን 3 ዓመት ሙሉ حبيط حلو تفناقلتنا كيملسو 3 ዓመት ሙሉ زحازم اخواتنا كايده بمليونات وصاينا وصا درفتي ساعتنا امصا تيشرتنا حتمه قبعنا سرحه ابي 3 عامات كابل سرحو التاكونا بزحه حزب تግራይ ون كيسرح جوب محاز او اخران انين كوعل تغيرو نسراويتنا ون افت بتلي ابز سمون زي لوص حدا محرف ميديا لنفس ورلو تفناقلت حصاصيا شعتري حمشت بعراي غزيوم لسراويتنا هيوم زبل بروباغندا زي حير بروباغندا ايو
زي هزب حساسس لولعو تريفوس لسراويت حموش تبع على جز حق دي مسلكم تجديدو كابزن لباو 16 جرام حموش كيلوغرام بحيلي ناتا منطلة بروباغندا تسرح له حزول سمعوا كم دي سمعة سوق مبال قبل على حزب تجراي مكران كور تغيرو مناسي حنص ازكا او زلو العالم قال يعمو تيكتوكرات كبري يبوكم يو فلاي ناي حزب تجراي تيكتوكرات بتعم يطنيلنا ارتيستات تغارو كابزيوم تيكتوكرات تمهارو نا حد ودب عفنيتات كبتخونو نا حد ودب مصاوت كبتخونو كم تيكتوكرات وريدكم هزوكم رايو هزب سقاي درفلو ودبي نالكم كاب درفو هزبي نالكم درفو ياكل يا اخلنا ايو امبر ابز حصاصه እዚ ኩሉ ስቃይ መከራ ከወርድ ዝገበረ ጉጅላ ሕወሓት ናብ ተፈናቀልቲ ዝተሰደደ እኽሊ ናብ ተፈናቀልቲ ከይበጽሕ ጅሆ ብምሓዝ ብምሻጥ ብምስራቅ ህዝብ ትግራይ መዓት ኮርዶ ገይሩ ስቃይ በዚሕዎ ይአክል ኩልና ህዝብ ትግራይ ካብ ጻፍ ክሳብ ጫፍ ነህዝብ ሕጻጻ ነብጽሐሉ ህዝብና እዩ خلاص كعمش ودي زوام عرب تقرأ أكاونت خفت الله لا وكيتاتيو كيت هزوين كيت زرفوا لا بزوم تعاملوا وم سبات تيك توكرات هلو أكاونت تخفته النادونا يلو وكع بتفلت وسب التي جماية فاونديشن ولا الله جماية فاونديشن لبلون أحس هذاك تقف أكاونت توصل له أبزي أنت راح أتو كابزوز أي أما حداري زوام عرب تكراي تباهيلو تخفت أكاونت قرش تأتيهم كاب تفناقلتي سرنا مسراق اللي حدقو إذا قرشون يسرقون إلخا ممان هالسنتيو سلازي هذه بدم بسرح جميرنا لنا معالت خلنا معالت النامت أنا هزب تقراي سقايو خلنا نقرأكم هنا نفيديونا لايك شير كومنت سبسكرايب قبروا زينا ميديا هزب تقراي حق كفلت حدشتي زخونو مرداتات قديما نواخم كنا بتصح عمد الله نركب حزون لايك شير لنا قبركم ما بصحو تفناقلت حساس اجن بصح لهم كلاتنا نبصح لهم يعني